سهرتنا احلى بصراحة. اه والله. وانا كي نقول لك سهرتنا احلى. يا والله يروحوا فهموها وريقلوها انتم دركا. عندكم الدقله وعندكم الواحات وعندكم موجود. تحكي تكومباري بين دقله تاعنا وتاعكم ما تقدريش. نقدر. انتم commerce وحنا نجوا باش نبدلوا جو، حنا نقاروا هي وين المونقاله وتسيبوا الناس يعملوا la pause هذيك تاع ساعتين 3 سوايع من زمان، يقضوا شوية باش نروحوا من هنا. ديما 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 جماعة ولا تعملونا ال retard، ديما retard باش نروحوا. La dernière fois كاين مراة ما لقيناهاش، قعدنا حتى presque لليل باش لقيناها المرأة. مرحبا بك معانا. بيك يعيشك. منين جيتنا؟ من الجزائر، سوق هراس. مرحبا بك ومرحبا باهل سوق هراس الكل. هاي شنو احوالكم غاديك، شنو احوال الجزائر؟ والله ça va، والله الحمد لله يعني. جيت سياحة من لهنا تونس؟ جيت نهارين برك، انا مالف parce que عندي واحد صاحبي عنده agence de voyage، وكالة مجرد للسياحة والاسفار، ومالفين نجو مع les groupes ومالفين حتى توانسة يجوا للجزائر ليه، واليوم جيت وحدي. جيت وحدك؟ جيت وحدي اليوم. احكي لي شوية على مغامراتك لهنا في تونس. والله bon، تونس العاصمة ما نجيهاش ياسر، انا تما نجو de passage برك، نفوتوا من هنا ونمشوا ندوا ال groupe مرة سوسة مرة حمامات. La fois passée مشينا للجربه، بعيدة بعيدة بعيده. جربه ملاحة، endroit باهي ياسر. وش هي الشتاء je pense calme ياسر شوية زايدة يعني ما اكيد ما تعوموش يعني، ما تمتعوش بالبحر. Non، مش question تاع تعوم، بعيدة ياسر، ما مش ما تستاهلش، mais ال voyage ما يستاهلش تمشي هذاك الكل ومن بعد تمشي تلقى جربه فارغة D'accord. Calme ياسر، voilà. كانش ambiance، ما احنا الجزائريين نحبوا l'ambiance، نحبوا الجو كيما تقولوا انتم، voilà exactement. احكي لي على الطرفه هكا صارت لهنا. Par exemple؟ اكيد انت قلت لي نخدم مع صاحبي في agence de voyage، واكيد راهو صارت هكا فازة تضحك، فازة هكا غريبة عرضتوا لها. نحن ديما الحاجة اللي نتعرضوا لها هنا، surtout في البلاصة هذه، في l'endroit هذا تاع شارع الحبيب بورقيبة، احنا نقاروا هي وين المونقاله وتسيبوا الناس يعملوا la pause هذيك تاع ساعتين 3 سوايع من زمان، يقضوا شوية باش نروحوا من هنا. ديما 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 جماعة ولا تعملونا ال retard، ديما retard باش نروحوا. La dernière fois كاين مراة ما لقيناهاش، قعدنا حتى presque لليل باش لقيناها المراة. طولت شوية ما عرفتش طريق. لقيتهم بعد في وسط السوق؟ لا لا، هي اللي من بعد تسقسي في الناس بشوية على المونقاله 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 حتى جت لليل باش لقات المونقاله، وقت اللي هي تنجم تمشي طول طول. باينة يعني. تهز راسها تشوف المونقاله. اي واحد تحكم تاكسي تقول له مونقاله يوصلنا لهنا، يعني سهلة. Sinon الحمد لله كل شيء مريقل مع l'agence، مع صحيبي شوقي، الحمد لله كل شيء مريقل يعني. شنو رايك في المناطق السياحية لهنا في تونس؟ وانت كيفاش تساهم يعني بطريقة مباشرة وغير مباشرة في دعم السياحة الداخلية لتونس والجزائر؟ الداخلية تاعكم الخارجية تاعنا تسمى الداخلية. حتى الداخلية نتاع الجزائر. عندنا قلت لي نهز عباد لتونس من الجزائر، ومن تونس زاد نهز للجزائر. يجونا parce que هما يختلفوا شوية، parce que التوانسة اللي يوم يجونا يعني presque la majorité اللي يوم يجوا يروحوا لقسنطينه ويروحوا لسطيف، سطيف العلمه، باش يقضوا des trucs، ومنا ناقصه شوية في تونس parce que les prix ça va عندنا في الجزائر، وحنا نجو على السياحة، يعني نجو على المناطق السياحية مش كيما نحن نمشيو باش نتسوقوا وانتم تجيو باش تتفرهدوا. انتم commerce وحنا نجو باش نبدلوا جو. كل واحد والغرض. كل واحد والغرض تاعو، exactement، يعطيك الصحة. مثلا واحد يحب يمشي يزور الجزائر، باهي. شنو نقترح عليه؟ شنو تقترح عليه وشنو هو الماكلة اللي نجم ياكلها في البلاصة هذيك؟ والله احنا الجزائر tellement كبارة كبارة ياسر، كبارة على تونس يعني في الخريطة et tout. عندنا ولايات ياسر تقدر، surtout les côtes، ننصح ب les côtes، كيف كيف الصحراء ملاحة ياسر عندنا. خير صحرتنا ولا صحرتكم؟ انا صحرتكم انتم تعديت برك، مشيت سيدي بوزيد. توزر مشيت؟ لا، jamais جيت لتوزر. مالا هيك. Non، سهرتنا احلى بصراحة. والله. وانا كي نقول لك سهرتنا احلى. يا والله يروحوا فهموها وريقلوها انتم دركا. عندكم الدقله وعندكم الواحات وعند موجود. تحكي تكومباري بين الدقله تاعنا وتاعكم ما تقدريش. لا نقدر. كيف لا؟ بين فما دقلة النور غادي. دقلة نور تاعنا. لا تاعنا. روحي نصلح لك المعلومة، دقلة نور تاعنا. ها؟ جزائري انت؟ يا جماعة في la vidéo هذيا صلحوا المعلومة، دقلة نور تاع شكون؟ دقلة نور تاع تونس؟ خويا صلح المعلومة تاعك، حتى لو كان شفتي في اليوتيوب ولا حاجة راهم غلطوك في الحكاية. دقله نور الجزيريه من بسكره ومن واد سوف. زيدي سقسي مليح وعاود وقع. تختلف الاسامي، تختلف الاسامي، ما تقعد دقله الجنوب احلى دقله الحقيقة. bien sûr، ودقله الصحراء تاع الجزائر وتونس ملاصقين في بعضهم، يعني c'est juste الحدود الخط هذاك، اما la qualité تاع دقله كيف كيف presque، تاعنا احلى شوية. تاعنا احلى، كيف باش عندنا ما سمعتهاش الجملة ذي بصح معليش، تاعنا اقوى. تاعنا احلى. دقله باينة، هي باينة معروفة de partout، دقله نور معروفة باللي جزيريه. لا الدقله معروفة على تونس. شوفي d'accord، كملي في les questions تاعك، بصح خلي كل الادوات تاع تونس وحدها وادوات تاع الجزائر وحدها، parce que ne touche pas مقارنات c'est pas faut pas، parce que ندخلوا في débat وانا الاحلى باينة باللي راح نقول الجزائر انا. باينة باللي راح نقول تونس زاد. ماشي باينة. كي عدت انا عندكم خليها في جملتي الاخرانية باش نبين الربح، هاي مش مشكلة. هاي sinon هل تنصح اليوم الجزائريين باش يجيو يزوروا تونس ولا؟ والله بلا ما ننصح باينة، احنا نحبوكم ونحبوا يعني السياحة تاعكم باينة من قبل، يعني من قبل كورونا و surtout بعد كورونا، malgré تبدلت شوية. par exemple في تونس كانت تبدلت الاسعار، تبدلت الظروف المعيشية في تونس، automatiquement هذه باش تعكس، باش ترجع يعني شوية بالسلب على السياحة التونسية. sinon ما كانش حاجة تستاهل باش يهرب. شوفوا اللي ما فماش سنة تساقطات في تونس، est-ce que الامر زاد ينطبق على الجزائر والا لا؟ تساقطات وشيء يعني امطار. هذه المشكل هذا بتاعنا، يعني الجزائر وتونس presque حتى المغرب bien sûr. احنا ان شاء الله ربي يرزقنا ان شاء الله، ربي ينوب علينا بالمطر كما نقولوا، كما تقولوا يعني حتى نقولوا نحن في الجفاف مع بعضنا، جافين الكل يعني مش مع بعضنا يعني presque كيف كيف، حتى الجو جو واحد يعني ما يقول لك الشنقه مع جماعة خلاعه، يعني مش تونس حتى الجزائر زاد فيها اذا يعني تقصدي اذا عمت خفت voilà. يا روح voilà كي تمطر في البلايص الكل.